السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا معايا هذا الفيديو، فيديو غيكون زوين حافل بموديلات بسكيشطات، نتمنى ينال اعجابكم ويروقكم. ما تبخلوش عليا كما العادة باللايكات وبال partage. هذه اول تكشيطه غادي نشاركها معكم. شوفوا معايا هذه التكشيطه ديال الكليجه، خدمناها بالصم وبالحرير. شوفوا معايا درنا لها زواق المعلم، موديل جديد وخفيف زوين. التحتاني كريب irisé. انا غادي ن partager معكم حتى القفطان باش تشوفوا الثوب ديالو، la qualité ديال الثوب. هذا crêpe irisé تيجي قفيطنات حضاريين، جليلبات حضاريين. ها نتوما كما كتشوفوا معايا الدورة الاولى والدوره الثانية والدوره الثالثة مع هاد الزواق ديال المخ، جات غزاله. درنا مع هاد البغوش مع هاد ال collier، جات رائعة. سمطه très simple. نتوما كما كتشوفوا معايا القفطان دوره وحده، دفينه ثلاثة ديال الدورات، تكشيطه هماويه، لون غزال رائع. تزواق المعلم كاين في الكميمات، ثلاثة الدورات في الكميمات. بصراحة تكشيطه ما مقصراش من جهدها، خديمه نقيقيه. وهذه هي التكشيطه الثانية اللي غنشارك معكم في الفيديو. فيديو حافل بموديلات زويونين، موديلات نتاع العرايسات، قفيطنات، تكشيطات، جليلباس. نتمنى ان شاء الله يكونوا في المستوى وينالوا الاعجاب ديالكم. حتى هذه ثلاثة ديال الدورات كما كتشوفوا معايا، وحتى هي بزواق المعلم. هاد السفيفه هذه ديال الاميرة كما كتشوفوا معايا ديال الصم، ودرنا لها هاد السفيفه هذه في قلبها، ودرنا عاوتاني الدورة الثالثة بالسفيفه نتاع الاميرة مع الدولاره والدبانه كما كتشوفوا معايا حتى لتحت. تكشيطه رائعة، لون غزال، واحد ال orange رائع ما باينش اللون ديالو الحقيقي، ما معطيلوش حقه. حتى هي درنا معاها هاد البغوش، نتمنى يكون باين لكم مع هاد ال collier. هذا collier خيط الريح، كل واحد شنو كيسميه. المهم هادشي القديم دائما اللي كانوا كيديروه الوالدين ديالنا والجدود ديالنا، هو تيرجع بحله اخرى، بحله عصرية، بحله جديدة كما كتشوفوا. les manches بهاد الطريقة هادي، الكم تاع الدفين مزوق بهاد الطريقة هادي، درنا له زواق المعلم على هاد الشكل هذا، جا بصراحة غزال. تكشيطه ديال الهبال، تكشيطه زوينة. وهذه البنات جلابه كما كتشوفوا معايا، جلابه نتاع لاله العروسة، جليبه deux pièces، القميص ديالها درنا له هاد الطريزه هادي تويب في الموف، جليبه كما كتشوفوا معايا خدمناها كلها بالصم مع الطرزه بالموف والسقلي مع هاد الحجيرات هادو. باش بصراحة جلابه غزاله، ثوب دائما ال crêpe de soie. شوفوا معايا الكميمات كيفاش دايرين نتوما، بصحة لاله العروسة، تلبسها بالصحة والعافية. كما قلنا في الفيديوهات السابقة، هاد الشهور هادو غير نتاع الاعراس تاع المناسبات. الله يكمل على كل واحد بخير وعلى خير يا ربي، امين. وهذه البنات كما كتشوفوا معايا جلابه حتى هي صيفية، توب كريب، توب رومي، فيه لوينات غزالين، خدمناها بالرنده كما كتشوفوا معايا بال gourmette مخرصه، دخلنا لها اللوين الارض ديالها اللي هو ال bleu marine، دخلنا لها الموطار، دخلنا لها واحد الخرشفي، واحد القهوة وحليب. بصراحة جا واحد ال rappel زوين. اللوينات اللي في الجلابه هما اللي دخلنا كما كتشوفوا معايا. التضيريس هو بالتقطعات مجموعة كلها بالايد باللون الارض ديالها. بصح اختي بشرى تلبسها بالصحة والعافية. جليبات بصراحة صيفيين كتلبسيهم وانتي مرتاحة، ديال الكريب. نتمنى يعجبكم حتى هذا الموديل. وهذا البنات جبادور كما كتشوفوا عصري مع واحد البونطالون فيه الخديمه في سريويل في الفتيحه. شوفوا زواق المعلم اللي فيه هنايا، الموديل ديال الكوزه، فيه السفيفه ديال الاميرة مع عقيدة بلديين، تاج خاوي هابط حتى لتحت، فيه فتيحه القدام. جبادور غزال مخدوم بهذا اللون هذا، اللون ديال الصنف الحرير، عنده مجدول ديال الحرير. بالشوشه كما كتشوفوا معايا، بصحة مولاتو اختي سناء من مدينة سلا، عفوا من مدينة الرباط، بصحتها وراحتها، تلبسوا بالصحة والعافية. زبونه وفيه تعرفت عليها من خلال القناة، تنشكرها من خلال هذا الفيديو هذا. شوفوا معايا الخدمة كيفاش دايرة، صراحة غزال. كما قلنا كاين واحد السريويل. كما كتشوفوا معايا البنات، هذه جلابه غزاله، واحد الخضر ملكي رائع، مخدومة باللوينات بهاد الطريزه هذه اللي كتشوفوا. دخلنا لها الفوشيا يعني الفجلي المغلوق، دخلنا لها jaune flash، دخلنا لها واحد البوردو مع ال orange، جات صراحة غزاله. درنا لها عقيدات مستفين كما كتشوفوا هكايا في الهابط مع طريصنات باللوينات، خدمناها كلها بالخضر وطرزناها باللوينات والعقيدات في اللوينات. شوفوا معايا هنايا الكميمات، بصراحة غزاله، بصحة اختي سكينة، تلبسها بالصحة والعافية كل ما كتمنى. جلابه صيفية 100%، توب نازل، توب زوقتو منه كما كتشوفوا معايا، satiné. نتمنى يعجبكم هذا الموديل هذا. البنات هذه جلابه غادي نشاركها معكم، تشوفوا كيفاش دايرة. صراحة جلابه غزاله، deux pièces، توب ديال جوهره كما كتشوفوا معايا، جوهره غيي مخدومة بالطرز د الرباط د الايد، دخلنا لها الصقلي البيض والصقلي الصفر مع الحرير، جات رائعة. عقيدات مستفين، شوفوا معايا الخدمة كيفاش دايرة ديال الطرز، شي حاجة اللي متقونه دايزها الكلام. حتى الكميمات درنا لهم هاد الطريزه هادو، هادي التضيريس كما كتشوفوا معايا. جلابه فتيحه القدام، القميص ديالها انا غادي نشاركو معكم حتى هو باش تشوفوا كيفاش داير، رائع، تقدري تلبسيه غير بوحدو. جلابه همويه حضارية. هذا هو القميص ديال هاد الجلابية اللي شاركتو معكم، شوفوا كي داير في الخدمة ديالو. حتى هو خدمنا له هنايا الطويق هكايا، رباطي د اليد حتى هو، شوفوا كي جاي في الخدمة. شوفوا التضيريس، عقيدات مستفين حتى لتحت، الثوب ديال الجوهرة، شوفوا كي داير الثوب غزال ديال القميص. صراحة جليليبه deux pièces طلعت رائعة بصحة مولاتها لاله فتيحه، تلبسها بالصحة والعافية. زبوناتنا الوفيات اللي ما تيسخاوش بينا وما تنسخاوش بيهم، صراحة كطلع لهم حاجتهم كما عشقوها. شتي قميص غزال فيه فتيحه القدام. هي بصراحة عصفورين بحجر، تقدر تلبسو بجليبيتو، تقدر تلبسو غير بوحدو، يعني حتى هو واحد داري. تشوفوا معايا هاد ال deux pièces هادي كي دايرة غزاله، ثوب منمر fuchsia وال noir، خدمناها كلها بال noir. شوفوا كي جات زوينة. هي deux pièces يعني فيها القفطان وفيها جلابه سلهام، مخدومة كلها بالكحل بصحة حكيمة من الديار الهولندية. نقول لها بصحتك وراحتك الجليبه ديالك، تلبسيها بالصحة والعافية. هي بصراحة تيداروا جليبات هكا deux pièces تيجيو مزيانين، تيجيو عمليين، ما كانت شي وقيفه ولا كانت شي عراضه خفيفة ولا شي غدا ولا عشاء، كتمشي لابساها كيجيو هميين، قفطان لتحت وجليبه سلهام فوق منها، اللون غزال في الفوشيا، صراحة جات رائعة نتوما كما كتشوفوا معايا. وهذه هي الجلابه الاخيرة اللي شاركت معكم في هذا الفيديو، نتمنى نكون خفيفة تضل عليكم، يكونوا راقوكم الموديلات اللي شاركتهم معكم. ما تبخلوش عليا كما تنقول لكم دائما من اللايكات ديالكم وال partage ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.